ما كاينش اللي ما كلاش عندي هاد الكغاطان وما قالش ليا واعر. اجي نشوفوا المقادير. في الماء سخون فيه الملح وشوية ديال الزيت كنديروا les pâtes كيتسلقوا، كنخليهم كيتسلقوا على خاطرهم. في marmite واحدة اخرى كنديروا الزيت، وكنكونوا déjà طحنا البصله والمطيشه والثومه وكنديروها كتشحر. كنزيدوا ليها مطيشه ديال الحك، الملحة، ونزيدو مازال واحد شوية الملحة والبزار مطحون بطبيعة الحال ماشي حبوب. وصافي كنحركو داكشي مزيان وكنخليوه يتشحر. كل ما تشحرات la sauce tomate كتجي احسن. هنايا حكيت بصله وزدت الكفتة، غادي نطلقها شي شوية حيت كانت عندي في ال congélateur باش ما طيبش ليا وهي مجموعة. عاد ندير الثومه والعطريه. هنا صافي درت الثومه ودرت العطريه اللي كانوا فيها غير حتى هي البزار والملحه. نخليو الكفتة كتشحر ونطلعوا على جارتها la sauce لا تمشي تحرق. صافي طلينا عاوتاني على la sauce tomate، غنعاودو نرجعو نطلعو على الكفتة. المهم غنبقاو بين كفته و la sauce tomate. هنا صافي من بعد ما عقدت لينا la sauce غنديرو ليها les pâtes وغادي نشحروها. علاش؟ خاطر غادي ندير ال marmite كبيرة فيها la sauce باش هكا داك الكمية ديال les pâtes تقدر انها تخلط معايا فيها. انا ما عنديش مع داكشي ديري في زلافه وتخوي la sauce داكشي، لا لا، خص فيه بيه. والله يخليكم داك les pâtes اللي طاحت في la plaque راني حيت راه ما خليتهاش، انا ما كنقدرش نصبر. المهم هنا صافي وريتكم بين الكفتة راه وجدات. دابا غادي ندوزو نصاوبو la béchamel. ما يمكنش يكون غراتان بلا بيشاميل، واخا درتها قليله لانه معروفة انها كتزيد في البوب، اصلا الكراتان كيزيد في البوا، ما بغيتش نكثر بزاف منها. درت غير طريف ديال الزبيده، وفي نفس المقله اللي صاوبت فيها الكفيته خليتها بايدامها باش كتجي هكا ابنن، ودرت ليها الطحين وخليتها شوية كتحمر داك الزبيده مع الطحين باش كيطيب. عاد كنديرو ديك الساعات الحليب. وهنا الاضافة اللي كنديرها وكتجي spéciale هي الثومه، راني déjà درت الثومه وكنزيد حتى فرماجه. هنا صافي غادي ندوزو نمونطيو الكغاتان. كندير الطبقة الاولى ديال les pâtes، الكفتة كنقادهم مزيان وكنزيد لهم حتى الفرماج محكوك باش هكا من الوسط كتعلك. عاد كندير طبقه واحدة اخرى ديال les pâtes، عاد la béchamel، عاد الفرماج. صافي هنا غادي ندخلو كغاتان ديالنا غير على الفوق في العافية الفوق، وكيخرج كيشهي واعر.